مارادونا وهران، ولد مستغانم، هذاك مستغانمي pur. الله يهديك. عندك تروح. قال لك عندك تروح اليوتيوب. اقترح اقترح يا اخي. خنشلوني. شوف. خنشلوني. يا اخي اسمع المصري. بس، اسمع، انتم اسمع انتم بس، انتم يعني اسمع، حسن اسمع. نقول لك حاجه، والله حاجة importante، اسمع لي. شوف، انتم عندكم واحد الحاجة حبوا يعني يحشيوها لكم، قالوا لكم باللي ورده الجزائريه، مش غير ورده جزائريه، و beaucoup beaucoup الجزائريين او دوكم من عندنا، دوكم في الاهرامات، دوكم تما، داروا لكم دولة كون ما كنتوش كاينين. انتم جزائريون لا شاوا، حنا درك ولينا 45 مليون، ما نقدروش نستقبلوكم، اقعدوا تما، ردونا غير 120 الاهرامات اخويا. انتم كون 120 مليون. عندكم قارة، عندكم انتم قارة، ازاي انت؟ اخويا انت يا جزائري ما على بالكش، انت بكريك جزائري ولا غير ما على بالكش برك، كان درك دير تحليل ADN تلقى روحك جزائري. ورده الجزائرية.